السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي جيب جراند شيروكي 2023، السيارة وصلتنا متعرضة إلى حادث حرق. إذا تلاحظون الحرق، آثار الحرق القديم، الضفاير كلها محترقة، هاي الضفاير القديمة كلها محترقة مثل ما تلاحظون. فضل رب العالمين توفيقه عالجنا جزء من الضفيرة المحترق، إذا تلاحظون منطقة الحرق. تعالج الجزء اللي كان متعرض إلى حرق من هاي المنطقة، بدلت نص القطعة اللي هي محترقة مال الضفيرة. إذا تلاحظون شغل موضح أمامكم. كذلك الضفيرة مال ال fuel pump أيضا كانت متعرضة إلى حادث حرق هي والعقل، أيضا تبدلت فقط الجزء اللي متعرض إلى حرق. راح نشوفكم تشغيل السيارة. طبعا السيارة وصلتنا طافية بفضل رب العالمين توفيقه. هاي التشغيل مالتها، هاي العقول حاليا اللي موضح امامكم. عندنا تلف بالعقل مال PLGM مال power lift gate module اللي هو كارت الجنطه راح يتبدل. كذلك هذا العقل عندنا هنا ال OCM مؤشر احمر لان cushion مال راكب ما راطيبه عندنا. تحياتي.